بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. أثار احتضان المطربة سيرين عبد النور للممثل السوري محمود نصر في 2025 في احتفال جوي أوردرز في السعودية أثار جدلا واسعا، وقالت للممثل محمود نصر وهو يمشي على السجادة الحمراء: عندما لم تراني ولم ألفت انتباهك قلت أن آتي واحتضنك من الخلف كي ألفت انتباهك أكثر. هذا ما قالت للممثل محمود نصر بعد أن انتهى جدلها أو الجدل في احتضانها للمطرب سيف نبيل، وفي الحالتين زوجها ينظر ويقول: يلا مشي عادي، شكرا. هلو، هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ هاي ترى غير شغله هاي.